شلونكم شباب؟ معكم اترو. طلب صغير اريد منكم، اللي ما مشترك خليه يشترك ويفعل زر التنبيهات، واهم شيء اريد هدية منكم صغيرة انكم تخلون ال like، وخليكم مع المقطع. هذاك راح تضرب. انا نشوف. عندك دم؟ اعطيك. اميجا عندك دم؟ ايش؟ انتظرني. وضح هذا من الطبيعي. هم هذاك هم الصوت من ورا، هم من ورا. تقدر نسمع صوت؟ يمي هنا قريب. طلع عبره اثنين. امين مين عبره؟ امين ايش صار بيهم؟ هذا ظهرنا. هيك هذاك مات هو. امين صوت. ايه شفته. هذاك امامي واحد فوق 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 امين، فوق ايدك اليمين. فوق ما عاد اشوفه. وين هذا الصديق الثاني؟ واحد فوق. عمي ذبيت مولوتوف. واو عمي انتبه، مولوتوف ايش اشتعلها. دير بالك. اوف تبي لقطة؟ ايه بسم الله، اسرع من الضوء. شوف السيارة، تشوفها؟ السيارة ما اشوف. خلينا نشوف. يخافون مني. راحوا؟ ما اعرف شو سوى. لا ما راح. اها انت بدأت تروح فوق، خلي اجي امشي. Baby. Okay. تعرف شنو؟ جيبك بس. ليش ما طب نفسهم بالمي. ضربته. Bye bye. اركب السيارة. لا مستحيل. يصعدون؟ ايه راح يصعدون بس يمكن محصورين. اكو مكان يقدرون يصعدون. ها من هنا. ايه بالزحمة يندلون. هنا. يقول ورانا. يمي هذول. هم هذول. يقتل نفسه؟ يقتل نفسه. Drop. عندك جاس؟ أنا عندي جاس، إذا تريد تعطيني. عندي drop. حلو. Drop buggy غادي. هلا لا يروح مقابلك. امس دقيقة. يدين يروح يكمبرون. وين تروح تكمبرون؟ وقف. هو شو اللي قاعد؟ اوه nice. احتاج ذوق باقين. لا باقي واحد يم ال drop هذاك. ثواني. عم يجيب السيارة؟ ايه جيبه. تعرفني اني هنا موجود. يلا نروح. اي والله بتقدر نمشي مع ورانا نعبي عند بنزين. ذاك بعد يوم اخي بلكي تاخذ لك ام التهم. تعالوا. ما اريدهم. ما تريدهم؟ لا. ليش ما ناخذ الجنة؟ انا ابي شو اسمه، شنو غير؟ امين هذاك ما تطلع. انا لا. Buggy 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 امير. حلو، تبعكم ابو الام يا معود. ابو الام انحصر. ها Yep. سيارتنا ببنزين حاليا. ضربته مرة. هذا انتهى ابو الام. اخو 4. ايه مات ابو الام. Okay امين اثنين باقي بهذاك البيت. Yep. Yep اثنين جماعة ال buggy. الاثنين الثانيين لعد. اثنين ثانيين ما ادري وينهم بالضبط. في شوي تحت على الجبل، جبل قناص عندك هذاك الجبل، لا خوف عليك. نعم نعم. تعالوا يمين شنو الزين؟ اذا ناخذ هذا البيت، هذا البيكشك 35. خلينا نشوف ال zone. ايه ما هم غادي. يلا يلا ال zone، ال zone، يلا متكي. لا يا ربي. اولا وين كان هذا جاي يسوون؟ عم يحل ثول ابو ال DP ورا الشجره. Okay لا ترحموا. تعرف شو المشكلة؟ ايه ال zone اليوم. Yep امين اكو صخرة بنص الطريق هناك. جماعة ال DP هذا حلو، راح له؟ Yep على هي بس ثواني. امين راح اموت. ها بس ثواني انطني. لا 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 لا. في سيارة راح نفجر. أمير رايح له. لا دير بالك هذا OM. لازم يجون. Yep. ارجع على ال drop. هم المستحيلة. لا مستحيل. Let's go. Wow. يلا شباب اتمنى عجبكم الفيديو. قبل لا تطلعوا من الفيديو اتمنى تخلون like اذا ما مخلون like، تشتركون بالقناة اذا ما مشتركين. نشوفكم مقطع جاي. تشاو.